बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों। आज रियाद शहर में और इसके इर्द गिर्द के इलाकों में बहुत ज़्यादा बारिश हुई है और साथ में यालाबारी भी, जिसकी वजह से मौसम बहुत खुशगवार हो गया है। आप भी देखें इस वीडियो में। ما شاء الله تبارك الرحمن، برودية وامطار غزيرة شمال الرياض وصل مطار الملك خالد الدولي الساعة 3:41 من القلم يا شباب على مسدات، القلم تلقوه على مسدات يا شباب. السلام عليكم يا وناس البر، امس عليك وعلى متابعينك. هذه امطارنا اليوم في الرياض، الدار البيضاء، تاريخ 23/8/1444. محدثك فهد العماري. يا الله يا كريم، يا الله يا كريم، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وش ذا يا الله، يا الله يا كريم، لا اله الا الله، ما شاء الله العظيم. هذا برد ترى، ما شاء الله ما شاء الله. بجنوبها بجنوبها، ما شاء الله تبارك الله. البردية الثانية طريق بجنوبها بجنوبها. يا ابو محمد الشارع غارق من البرد، كيف التهاب